السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تحسبوا بولينوم كاركتيرستيك دون ماتريس كيلكونك. بزاف ديال الطلبه عندهم مشكل كيفاش يحسبوا بولينوم كاركتيرستيك. الوغ في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم كيفاش تحسبوا بولينوم كاركتيرستيك دو ميثود. بيان، عندنا هنا 4 ماتريس A B C et D. غادي نحاولوا نحسبوا بولينوم كاركتيرستيك ديال هاد لي 4 ماتريس par deux méthodes. Bien. En général, il y a une matrice d'ordre n à coefficient donc. Alors, par définition, je n'ai pas polynôme caractéristique de la matrice. Par définition, il y a le déterminant de la matrice a moins x fois l'identité n. Désolé, n. Bien, هذه هي définition. ولكن كاينين دي بروف او بيان كاينه اوتر ديفينيسيون كتحسبوا بهذه الطريقه هذه اللي هي الديتيرمينون ديال عندنا هنايا ا موان اكس فوا ليدونتيتي. هنايا دابا عندنا ان هنايا عندنا ديتيرمينون ديال اكس ليدونتيتي موان ا. الوغ لا كيسيون هي واش عندنا شي علاقه بين هادي الديتيرمينون تاع هادي والديتيرمينون تاع هادي؟ وي كاينه علاقه. عندنا هاد دو ديتيرمينون كيساوي لنا موان زان لا بويسونس ان فوا هاد دو ديتيرمينون هذا. Bien. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire il a la matrice d'ordre pair. Il a la matrice d'ordre زوجي. عنده هنا مثلا d'ordre 2 d'ordre 4 d'ordre 6. في هذه الحالة هذا الديتيرمينون كيساوي لنا ديتيرمينون باسكو دونك عندنا موان زان لا بويسونس واحد العدد بير هنايا راه كيتساويو لنا، يعني ما عندناش مشكل. إلا عندنا ماتريس d'ordre pair راه ما عندناش مشكل، سواء حسبتي بهاد دو تيرمينون سواء حسبتي بهادي ما كتغيرش بولينوم كاركتيرستيك. في الحاله الاخرى الا كانت عندنا ان امبير مثلا دوغدر 3 دوغدر 5 دوغدر 7، في هذه الحاله هذه كتولي عندنا هاد ديتيرمينون هذه تيكالا موان زان في البولينوم كاركتيرستيك. باغ اكزومبل الا خدينا هاد الماتريس ا، هاد الماتريس ا هو دوغدر 3. Par définition, le polynôme caractéristique هي هذه الديتيرمينون ديال a moins x identity. ولكن اللي جا حسب بهذه الطريقه هذه الديتيرمينون تاع x identity moins a خاصو يلقى بلي كتساوي موان زان هادشي، موان زان في البولينوم موان زان الديتيرمينون تاع a moins identity 3. بيان، ستادير هنا عندنا دو ميثود. الميثود الاولى هو نحسبوا بهذه الطريقه هذه، الطريقه الثانيه هي نحسبوا بهذه الطريقه هذه. وغادي نشوفوا الا كان الماتريس امبير راه كتساوي لنا هذه كتساوي لنا موان هذه، والا كان عندنا الماتريس بير يعني زوجي راه كيساويو بحال كيتساواو نفسهم. بيان، كنظن بلي هادشي واضح. دونك نمشيو لا ماتريس ا. لا ماتريس ا باغ ديفينيسيون شنو هي بولينوم كاركتيرستيك ديالو؟ هي ديتيرمينون ديال a موان اكس فوا ليدونتيتي 3. هذه هي باغ ديفينيسيون. الوغ الا عوضنا لا ماتريس ا هنايا ولا عوضنا هنايا اكس فوا ليدونتيتي 3. بيان، عندنا موان زان موان اكس. ها هي هذا الرمز هذا يعني ديتيرمينون. عوض ما نكتبو ديتيرمينون كنكتبو هاد لي دو لين هادو. الوغ هنايا موان زان موان اكس، هنايا موان 2 0 اكسيتيرا. الوغ كيفاش نحسبوا الديتيرمينون؟ اللي ما عرفش كيفاش يحسب الديتيرمينون راه كنت درت واحد لا فيديو غنحطو لكم في الديسكريبسيون كيفاش تحسب الديتيرمينون ديال ماتريس كيلكونك. بيان، عندنا الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس هذا. كيفاش نحسبوا الديتيرمينون؟ اسهل طريقه باش تحسبوا الديتيرمينون هما تقلبوا على لا لين او بيان الكولون اللي فيه واحد الكوافيسيون لي نون نول. نعاود، غتقلبوا على لا لين او بيان الكولون اللي فيه واحد الكوافيسيون لي نوني. باغ اكزومبل عندنا هاد الكولون اللي لونتو بالصفر فيه واحد الكوافيسيون لي نوني، يعني غيسهل عليا الحساب. هادو دي زيرو يعني زيرو في شي حاجه راه زيرو، يعني غادي نزل الكوافيسيون هذا موان 2 موان زيك. اغلبيه الطلبه اش كيديروا؟ كيمشي ديريكتومون لا لين الاول تيخدم به. راه ماشي بالضروره تخدم بلا لين الاولاني، خدم بلا لين ولا الكولون اللي بغيتي، غير خاصك تراعي فين كاينه الكوافيسيون، واش من لين فاش كاينه واش من كولون. بيان، انا ناخذ هذا الكولون هذا اللي فيه 2 0 هنايا وهذا الكوافيسيون هذا، يعني باش يسهل عليا الحساب. بيان، فيك ايا 2 موان زيكس. ها هي 2 موان زيك كاين في لا لين تالت كولون تالت، يعني موان زان لا بيسونس على بير يعني بير، يعني مزيان
يعني غيمشي لي هذا الكولون هذا ويمشي لي هذا لا لين هذا، غيبقى لي الديتيرمينون تاع هادشي موان 1 اكس موان 2 اكس موان 4 موان اكس. الوغ 2 موان اكس هي هادي، هنا موان 1 موان اكس فوا 4 موان اكس هي هادي، بلس موان 6 هي بلس 6. بيان، عندنا 2 موان اكس هي هنايا غادي نشر موان 1 فوا 4 هي موان 4، موان 1 فوا اكس هي بلس اكس، موان اكس فوا 4 هي موان 4 اكس، هنايا بلس اكس او كاري بلس 6. الوغ غادي نسامبليفي، عندي اكس او كاري ها هي موان 4 اكس بلس اكس هي موان 3 اكس، هنا موان 4 بلس 6 هنا هي 2. مزيان، هادي ماشي ما عندناش فيها مشكل، يعني هادي بولينوم دوردر 2 خاصني نلقى لها لي راسين ديالها، غادي نستعملو ديسكريمينون هو دلتا. دلتا عندي هنايا هي بي او كاري موان 4 فوا سي، دلتا او كاري ديفينيسيون تاعو هو بي او كاري موان 4 ا سي. الو عوضت هنايا عندي 3 او كاري هي 9 موان 4 فوا 2 هي 8، يعني قال 1، يعني اكس 1 لقيتو كيساوي 1 و اكس 2 كيساوي ليا 2. سيتادير كوا بلي هنايا 2 موان اكس هي هنايا عندنا 2 راسين، يعني اكس موان 1 و اكس موان 2. بيان، الوغ هنايا غادي نخرج واحد موان باش يعطيني اكس موان 2 باش نجمع مع هادي، يعني اكس موان 2 او كاري اكس موان 1. الوغ هادي هي البولينوم كاركتيرستيك ديال لا ماتريس ا. بيان، يعني لو سبيكتر هنايا يعني لي فالور بروب او بيان لي راسين ديال هاد البولينوم كاركتيرستيك هو 2 و 1. بيان، غادي نمشيو لا ميثود الثانيه. مزيان، اشنو قلت لكم هنايا؟ لا ميثود الثانيه هي ديتيرمينون تاع اكس ليدونتيتي موان ا. مزيان، عندنا لا ماتريس دوردر كوا دوردر 3، يعني امبير، يعني شنو غيساوي لنا؟ غيساوي لنا موان لا ميثود الاولانيه، موان هادشي داكشي اللي لقيناه في لا ميثود الاولى غنضرب موان. بيان، يعني نحسبوا هادشي، ها اكس هو هذا فوا ليدونتيتي موان لا ماتريس ا، اكس موان 1 هي بلس 1، اكس موان 4 هي اكس موان 4 هي اكس موان 4، اكس موان 2 هي اكس موان 2. هنا غادي يوليو لي هنا بلس 2 موان 3 بلس 2 موان 1. مزيان، كيما قلت لكم غادي تشوفوا باش تحسبوا ديتيرمين غادي تشوفوا لا لين ولا الكولون اللي ساهل، يعني اللي فيه لي زيرو فيه واحد الكوفيسيون لي نوني، غنهز هذا اللي ساهل يسهل عليا الكالكول. اذا اكس موان 2 هي هذه، يبقى لنا فوق هاد لو ديتيرمينون، يعني اكس بلس 1 2 موان 3 اكس موان 4. اكس موان 2 ها هي، اكس بلس 1 فوا اكس موان 4 ها هي، موان 6 هي بلس 6. اكس موان 2 ها هي، غادي نشر هادشي غيعطينا هادشي، من بعد اكس موان 2 ها هي غادي نختزل غيبقى ليا اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2. وهاد البولينوم هادي راه حسبنا لي غاسين تاعها قبيله، دوغ هي هادي اكس 3 موان 3 اكس بلس 2، لقينا لي غاسين تاعها هما موان 1 و 2، يعني هاد البولينوم هادي الغاسين تاعها هما اكس موان 1 اكس موان 2. هنا عندي اكس موان 2، الوغ اشنو عندي هنايا؟ اكس موان 2 او كاري فوا هنا اكس موان 1. مزيان، هادي هي البولينوم كاركتيرستيك. يعني شنو قلت لكم؟ باغ ديفينيسيون غتلقاوها هي موان الاولانيه، عندي هنا اكس موان 2 اكس موان 1. الا حطوا هنايا تلقاو اكس موان 2 اكس موان 1 ها واحد موان هنايا، يعني خاص تضربها في موان وغتساوي ليا مع هذيك، يعني هاد البولينوم هادي كتساوي موان الاخرى. بيان، وبالنسبه لي فالور بروبر راه ما تغيروش كيبقاو هما. يعني هذه هي لا غومارك اللي غنقول لكم، هي بالنسبه الا كنتي غتحسب لي فالور بروبر كتقلب على لي فالور بروبر، راه ما كاينش حتى شي مشكل انك تحسب بهاد الديتيرمينون هذا بهاد لا ميثود هادي، وبيان لا ميثود الثانيه ما تديهاش في هاد الموان هذا، حسب باللي بغيتي في الاخر لي فالور بروبر ما تيتغيروش، الا في حاله الا قال لك اعطيني بولينوم كاركتيرستيك، هنا غادي تنتبه. الا خدمتي بهاد لا ميثود هادي خاصك في الاخر كدير موان 1 الا عندك ان بير، الا عندك بير ما غادي دير والو، غتخليها نيت هي. بيان، نمشيو لدوزيام اكزومبل. الا عندنا لا ماتريس بي ماتريس دوردر 3. بيان، يعني باغ ديفينيسيون بولينوم كاركتيرستيك ديالو هي ديتيرمينون ديال بي موان اكس فوا ليدونتيتي. الا حسبتيها غتعطيك هادشي ديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس هذا. اشنو قلت لكم؟ باش تسهلوا عليكم الكالكول غتمشيو لا لين او بيان كولون اللي فيه لي زيرو، جوج واحد الكوفيسيون اللي نونين، غنمشي هاد لا لين هاد الكولون هذا اللي هو 0 0 هنا موان 4 اكس،
يعني نحسب 4 موان اكس. ها هي 4 موان اكس فين جات في هاد لا لين الثاني والكولون الثاني. يعني شنو بقى لينا؟ بقى لينا 3 موان اكس موان 1 موان 1 3 موان اكس. ها هي وغادي نحسب عادي 4 موان اكس، هنا 3 موان اكس او كاري، هنا موان زا هي موان زا. بيان، عندنا هادي وهادي. هادي كتكتب على شكل ايدونتيتي روماركابل، يعني ا او كاري موان بي او كاري، يعني هي ا موان بي عامل بي ا بلس بي. بيان، ها هي 4 موان اكس هي هادي، ها هي ا موان بي، هنا ا بلس بي. غادي 3 موان زان هي 2 موان اكس، وهنا هي 3 بلس 1 هي 4 موان اكس. يعني عندي 4 موان اكس هنا 4 موان اكس، يعني 4 موان اكس او كاري، وهنا 2 موان اكس. يعني بولينوم كاركتيرستيك ديال بي هي هادي 4 موان اكس au carré fois 2 moins x. Alors le spectre de B يعني les valeurs propres ou bien les racines ديال هاد البولينوم هادي هما exactement 4 e et 2. 4 et 2. bien. يعني لا حسب بطريقه اخرى، نحسب بطريقه اخرى غادي نلقى السبيكتر نفسه، وخاصني نلقى بلي ديك كتساوي هادشي موان تاع هادشي. غادي نشوف. الوغ لا ميثود الثانيه شنو هي؟ يعني نحسب لو ديتيرمينون تاع اكس فوا ليدونتيتي موان بي. يعني خاصني نلقاها هي كتساوي موان هاد الاولاني اللي حسبنا بلا ميثود الاولانيه. مزيان، الديتيرمينون تاع هادشي كيساوي لنا الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس هذا. بيان، كيما قلت لكم تمشيو للكولون او بيان لين اللي سهل عليكم الكالكول فيه دو زيرو. مثلا هنا غنمشي لهاد الكولون هذا اكس موان 4 بقى لي اكس موان 3 1 1 اكس موان 3 هو هذا اكس موان 3. عندي هنايا اكس موان 3 فوا اكس موان 3 اكس موان 3 كاري موان 1. bien identité remarquable a au carré moins b au carré. يعطيني x moins 3 moins 1 x moins 3 plus 1، يعني x moins 3 x moins 4 x moins 2. يعني هنايا x moins 4 au carré x moins 2. عندي هنايا x moins 4 au carré 2 moins x. c'est-à-dire هادي هي البولينوم كاركتيرستيك اللي لقينا دابا. الا جينا نقارنوها مع الاولانيه عندنا هنا واحد موان، يعني الاولى راه موان في هذه، يعني داكشي اللي لقينا راه صحيح. بيان، واللي سبيكت راه هما 4 2، يعني ما كاين حتى شي اشكال. ها لقينا هنايا موان، يعني لقينا موان تاع هادي خاص نلقاو موان، وهنا 4 السبيكت هو نفسه ما كيتغيروش. يعني قلت لكم لي سبيكت راه ما كيتغيروش، يعني لي فالور بروب راه ما كيتغيروش سواء خدمتي بهذه الطريقه او بهذه الطريقه، ما كيتغيروش لي فالور بروب. غتحديهم مع لي بولينوم كاركتيرستيك. الا قالك عطيني بولينوم كاركتيرستيك في هذه الحاله كتنتبه. الا خدمتي بهذه الاولى راه ما عندكش مشكل، هادشي اللي لقيتي كتحطو. ولكن الا خدمتي بهذه الطريقه الثانيه كتنتبه لهاد موان هادي. الا عندك ان بير كدير موان، عندك بير ما كديرش موان. بيان، دونك غادي نمشيو هاد لا ماتريس سي. هاد لا ماتريس دوردر 4، سيتادير الا خدمت بهذه الطريقه الاولى ولا الطريقه الثانيه راه هي نفسها، ما كندير لا موان لا والو، نفس الطريقه. بولينوم كاركتيرستيك ديال الماتريس سي هو سي موان اكس. يعني هنا عندي لي 0 موان اكس، ها هما لي موان اكس. مزيان، في هذه الحاله هذه ما عندي حتى شي لين فيه لي كوافيسيون فيهم لي 0، وما عندي حتى شي كولون فيه لي كوافيسيون فيهم 0. في هذه الحاله هذه انا خاصني نخرج واحد لا لين او بيان كولون اللي فيه 3 0 وواحد الكوافيسيون اللي نون نول. نعاود باش نسهل عليا الكالكول، حيت الا جيت نخدم هذا فوا هذا الديتيرمين يعني خدمه طويله. باش تسهلوا عليكم الكالكول حاولوا ما امكن تخرجوا واحد لا لين ولا كولون اللي فيه دي زيرو صوف واحد الكوافيسيون اللي نون نول. بيان، الوغ في هذه الحاله هذه عندي لين 1 لين 2 لين 3 لين 4. غادي نخدم بلي زوبيراسيون سور لي لين. بيان، هاد الماتريس هذا كيساوي الديتيرمينون كيساوي ليا شنو؟ غادي ندير لا لين 1 لا لين الاولاني هذا موان لا لين 2 موان لا لين الثاني. اش يعطيني هنا؟ 1 موان 1 0 1 موان 1 0 1 موان اكس هي 1 بلس اكس، وهنا موان اكس موان 1 هي موان 1. مزيان، عطاني هاد لا ماتريس هذا. يعني دابا خاصني نقلب نلقى 0 هنايا. مزيان، باش غنلقى 0 هنايا غادي ندير هاد لا لين بلس هاد الكولون بلس هاد الكولون. يعني في هاد الحاله هادي غادي ندير الكولون 2 كيساوي لنا كولون 2 بلس كولون 1. بيان، يعني غيساوي لنا هذا زائد هذا كيعطينا 0. اكس موان اكس بلس 1 هي 1 موان اكس، 1 موان 1 بلس 1 هي 2، 1 بلس 1 ايكال 2. بيان، دابا لقيت واحد لا لين اللي فيه لي 0 هنايا صوف واحد كوافيسيون لي نوني. في هذه الحاله هذه غيسهل عليا الحساب.
باش نحسب ديتيرمينون. راه ديتيرمينون ما كيتغيرش، اللي درتي لي زوبيراسيون سيغ ليني سواء حسبتي بهذا ولا بهذا راه ما كيتغيرش ديتيرمينون، غير هو في هذه الحاله هذه كيسهل عليك الحساب. عوض ما تحسب هنايا وتخدم دير جوج وراقي ديال الوثائق، هنا غتخدم دغيا غادي تلقى الكالكول. بيان، عندي موان زيكس موان زان ها هو فوا هاد ديتيرمينون هذا موان زيكس بيان. نفس الطريقه غنديرها لهاد الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس، يعني خاصني نقلب على واحد لا لين اللي ندير فيه جوج ديال لي زيرو صوف واحد الكوافيسيون. مزيان، انا نزاد لا لين الاولاني خاصني نقلب على جوج ديال لي زيرو هنايا، زيرو هنايا وزيرو هنايا، ونخلي هاد نخلي واحد الكوافيسيون هنايا ما عرفتوش. بيان، ها هي موان زيكس موان زان ها هي. باش نلقى فهاد الوسط زيرو غادي ندير لا لين 1 موان لا لين 3، ندير لا لين هذا موان هاد لا لين غيعطينا شنو 1 موان زيكس هي 1 بلس اكس، ها هي 1 موان زان هي زيرو، هنايا 1 موان زان 1 موان زيكس موان 2 عطاتني موان زان موان زيكس. مزيان، دابا خاصني نلقى هنايا زيرو، باش نلقى هنايا زيرو غندير هاد الكولون بلس هاد الكولون. مزيان، يعني كولون 1 غيساوي ليا كولون 1 بلس كولون 3. مزيان، غنحسب هذا زائد هذا كيعطيني زيرو، جوج بلس 1 يعطيني 3، جوج موان زيكس هي 2 موان زيكس. بيان، دابا سهل ليا الحساب. دابا لقيت هاد لا لين هذا فيه جوج ديال لي زيرو صوف هذا فيه 1 بلس اكس، يعني سهل نحسب ديتيرمينون. بيان، اكس موان زيكس موان زان ها هي، نحسب ديتيرمينون تاع لا ماتريس 1 بلس اكس ها هي. تنتبهوا هنايا واش فين جا هاد الكوافيسيون، جا في لا لين الاول الكولون الثالث، يعني 1 بلس 3 هي 4، يعني عاد زوجي، يعني ما غاديش ندير موان هنايا، بقى ليا 3 موان زيكس 2 موان زيكس 1. غادي ديتيرمينون هذا ها هي موان اكس موان زان ها هي 1 بلس اكس ها هي، هذه 3 فوا 1 هي 3 بلس اكس موان 2 زيكس. مزيان، باقي خصني نحسب الكالكول. مزيان، لقيت هذا الشيء، يعني غادي نختزل موان اكس موان زان ها هي 1 بلس اكس ها هي، هنايا غادي نشر 3 2 زيكس موان اكس او كاري هنايا. بيان، يعني موان اكس موان زان ها هي 1 بلس اكس، هادي بولينوم دوردر 2، يعني نخدم الديسكريمينون باش نلقى لي راسين ديالها. دلتا كيساوي ليا 16، يعني لقيت اكس 1 كيساوي ليا 3 و اكس 2 كيساوي ليا موان 1. بيان، يعني لي غاسين هما هي الغاسين الاولاني هو 3، الغاسين الثاني هو موان 1. بيان، يعني هنايا اكس بلس 1 عندي هنا اكس بلس 1 اكس بلس 1، يعني اكس بلس 1 لا بيسونس 3، وهنا اكس موان 1 لا اكس موان 1 اكس موان 3. بيان، الوغ بولينوم كاركتيرستيك بلا ميثود 1 ديال ماتريس سي هي هادي. اشنا هما لي فالور بروبر؟ لي فالور بروبر عندي هنا 3 وعندي هنايا موان زائد موان 1 بلس اكس تاني 0 هي موان 1. بيان، دابا غادي نمشيو لا ميثود الثانيه وغادي نشوفوا باللي خاص كيتساوي ليا، ما غاديش تساوي ليا موان، حيت الماتريس هنايا عندي دوردر 4، يعني عدد زوجي، يعني خاصها تساوي ليا نفس البولينوم كاركتيرستيك الا خدمت بلا ميثود الثانيه. مزيان، ها لا ميثود الثانيه هي ديتيرمينون ديال اكس فوا ليدونتيتي 4 موان سي، ديك خاصها تساوي ليا نفسها ديتيرمينون تاع سي موان اكس ليدونتيتي 4. بيان، الا حسبت هادشي غنلقى هاد ديتيرمينون هذا، الا عوضت اكس فوا ليدونتيتي موان سي غنلقى هاد لا ماتريس هذا. بيان، شنو قلت لكم هنايا؟ باش نحسبوا الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس خاصني نقلب على واحد لا لين ولا كولون اللي غادي نلقى فيه 3 0 واحد كوافيسيون اللي نوني باش يسهل عليا الحساب. ولا خدمتي بهذا يمكن لك تخدم بهذا ودير ديتيرمينون هذا فوا هاد ديتيرمينون تاع هذا موان 1 فوا هاد ديتيرمينون، يعني غير الخدمه طويله. من احسن انكم تقلبوا على لي زيرو صوف واحد الكوافيسيون. بيان، دابا انا غنلقى باش نلقى هنايا لي زيرو، نلقى هادي زيرو زيرو، شنو غندير؟ غندير لا لين 1، اشنو كيساوي لا لين 1؟ كيساوي ليا لا لين 1 موان لا لين 2. هاي درتي 1 موان هي بلس 1 0، هذا موان هذا بلس 0، هذا موان هذا هي موان 1 موان زيكس اكس بلس 1 هنايا. مزيان، لقيت هنا 2 0، يعني بقى لي نقلب على 0 هنايا. باش نلقى هنا 0 غندير هذا بلس هذا الكولون 2 بلس هذا الكولون الثاني، يعني غندير كولون 2 إتيكالا كولون 2 بلس كولون 1، يعني هذا بلس هذا عطيني 0، اكس بلس موان 1 هي اكس موان 1،
موان 1 موان 1 هي موان 2 موان 1 موان 1 هي موان 2. مزيان. غنلقيت دابا هاد لا لين فيه 3 زيرو صوف واحد الكوافيسيون لي نون نول. مزيان. دابا غير سالي الخدمه، غنزل الكوافيسيون اكس بلس 1 هو هذا فوا هاد لو ديتيرمينون هذا، غيمشي ليا هاد لا لين وغيمشي ليا هاد الكولون هذا، غيبقى ليا هاد لابارتي هادي. غادي نحسب الديتيرمينون تاعها حتى هي باش نسهل على الحساب. غادي نخرج لي زيرو حيت ما عنديش هنا شي كولون ولا شي لين اللي فيه لي زيرو. غادي نحاول ما امكن نخرج واحد لا لين فيه دو زيرو واحد الا واحد الكوافيسيون. هي اكس بلس 1 هي هادي. دابا باش نلقى هنايا زيرو وهنا زيرو اش غندير؟ غادي نمشي لا لين الاولاني موان لا لين الثالث، لا لين الاولاني موان لا لين الثالث، يعني هذا لا لين الاول كيساوي ليا لا لين الاولاني موان لا لين الثالث. يعني هنايا موان 1 موان زيكس هي موان 1 موان 1 موان 1 هي بلس 1 يعني موان 1 بلس 1 زيرو. هنا اكس موان 1 بلس 2 يعني اكس بلس 1. مزيان. دابا خاصني نلقى هنايا زيرو. باش نلقى هنايا زيرو غادي ندير هاد لاصوم، غندير هاد الكولون 3 بلس كولون 1 يعني كولون 3 كيساوي ليا كولون 3 بلس كولون 1. مزيان. إلا حسبتو هذا زائد هذا كيعطيني زيرو. موان 1 موان 2 هي موان 3 اكس موان 2 هي اكس موان 2. مزيان. دابا لقيت واحد لا لين اللي فيه جوج ديال لي زيرو صوف واحد الكوافيسيون. بيان. يعني اكس بلس 1 ها هو اكس بلس 1 هي هادي و اكس بلس 1 هي هادي. بقى ليا ديتيرمينون تاع هاد لابارتي هادي اكس موان 3 موان 1 اكس موان 2. بيان. يعني هنايا اكس بلس 1 او كاري، هنايا غادي ندير اكس فوا اكس موان 2 موان 3. ديتيرمينون ديال الماتريس دوردر 2 راه واضح، لو برودوي تاع الدياغونال موان برودوي ديال هاد الدياغونال هذا. يعني اكس بلس 1 او كاري هنايا شنو عندي؟ غادي نشر اكس او كاري موان 2 اكس موان 3. هادي راها بولينوم دوردر 2 حدوديه من الدرجه الثانيه. خاصنا نقلبوا على لي غاسين تاعها بديلتا وراه حسبناها ديجا ها هي تدير ها هي اكس او كاري هنا عندي موان اكس او كاري بليس 2 اكس بليس 3. لقينا الغاسين تاعها هو 3 و موان 1 هي هادي. الا عملت هنا بموان 1 الا عملت هادي عملتها بموان 1 نخرج موان 1 ها هو عطيني هادي نفسها اللي ديال قبيله هي هادي نفسها موان اكس او كاري موان اكس او كاري بليس 2 اكس بليس 3. لقيت لي غاسين هما 3 و موان 1 يعني الغاسين تاعها هما 3 و موان 1 يعني ها غندير هنا 3 و موان 1 3 و موان 1 غيعطيني هنايا اكس بلس 1 و اكس موان 3 اكس بلس 1 مع اكس بلس 1 يعطيني هنا لا بيسونس 3 وهنا اكس موان 1. بيان واضح. اذا نرجع. اذا البولينوم كاركتيرستيك هنايا في هاد لا ماتريس لقيتها كتساوي بولينوم كاركتيرستيك بهاد لا ميثود الثانيه كنلقيناها كتساوي بولينوم كاركتيرستيك اللي هي موان تاع اكس بلس 1 لا بيسونس 3 اكس موان 3 يعني كتساوي هادي موان اكس بلس 1 لا بيسونس 3 اكس موان 3 يعني كيتساواو. حيت في هاد الحاله حيت عندنا لا ماتريس دوردر 4 يعني بير. وكما قلت لكم راه لي غاسين ما كيتبدلوش، لي غاسين هما نفسهم موان 1 و 3 غير موان 1 لا ميتيبليسي تاعو هو 3 و 3 كاين غاسين سامبل. بيان. غادي نمشيو لا ماتريس 3. هاد لا ماتريس 3 هذا كنت خدمته في واحد الكونترول 2 واغلبيه كنت انا حطيت ديريكتومون بولينوم كاركتيرستيك هي هادي وكانوا قالوا لي ما خرجش لهم نفس بولينوم كاركتيرستيك. داكشي علاش دابا بغيت نحسبها معكم باش توضحوا الامور كيفاش تحسبوا بولينوم كاركتيرستيك. دونك باغ لا ميثود 1 هي باغ ديفينيسيون هي الديتيرمينون تاع دي موان اكس فوا ليدونتيتي 3. غادي نعوضوا لا ماتريس دي ونعوضوا هنايا اكس فوا ليدونتيتي غنلقاو هاد الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس هذا. مزيان. كما قلت لكم ما يمكن صعيب تخدموا بهاد الكوافيسيون فوا هاد الديتيرمينون يعني غتصعب عليكم الخدمه. باش تسهلوا عليكم الخدمه كما قلت لكم غتقلبوا على واحد لا لين ولا كولون اللي تلقاو فيه لي زيرو صوف واحد الكوافيسيون. مثلا دابا نهز لا لين الاولاني غنحاول ما امكن نخرج منه جوج ديال لي زيرو صوف واحد كوافيسيون.
الوغ هاد لا لين الاول غادي ندير لا لين الاول يتقال لا لين الاول بلس لا لين 3 يعني هذا بلس هذا موان 1 بلس 1 موان اكس يعطيني موان اكس هذا بلس هذا يعطيني 0 موان 2 موان اكس كيعطيني بلس 2 كيعطيني موان اكس مزيان خاصني نخرج هنايا 0 باش نلقى هنا 0 غندير هذا موان هذا يعني كولون 1 كيساوي ليا كولون 1 موان كولون 3 بيان يعني موان اكس موان بلس اكس هي 0 موان 4 بلس 2 هي موان 2 2 موان 1 هي 1 بلس اكس هي 1 بلس اكس مزيان هاكا دابا لقيت هنايا واحد لا لين اللي فيه 2 0 صوف واحد الكوافيسيون هذا يعني دابا غيسهل عليا ديتيرمينون ها هي موان اكس هي فوا ديتيرمينون تاع هاد لابارتي هادي موان 2 موان اكس بلس اكس 1 بلس اكس موان 1 ها موان اكس هي هنا 2 موان 1 بلس اكس 2 موان اكس غادي نشر هادشي غيعطيني 2 موان اكس بلس 2 اكس موان اكس او كاري غتمشي ليا 2 مع 2 هنا غيبقى ليا موان اكس او كاري انتبهوا كاين واحد موان هنايا يعني غيساوي ليا غادي نعمل هنا باكس غيعطيني هنا اكس او كاري فوا اكس موان 1 هذه هي البولينوم كاركتيرستيك ديال لا ماتريس دي alors les spectres de D donc la matrice D هما les 0 et 1 يعني c'est-à-dire les racines ديال هذا البولينوم هما 0 ولا 1 بيان غادي نمشيو باللا ميثود الثانيه وغادي نشوفوا باللي خاص تساوي لنا هنايا موان لا ميثود الثانيه خاصها نلقاوها كتساوي لنا موان حيت علاش عندنا الماتريس هنا دوردر 3 يعني غتخرج واحد موان الوغ الديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس خاص يعطينا موان هاد الديتيرمينون هذا يعني الديتيرمينون تاع اكس فوا ليدونتيتي موان دي كيساوي لنا اكس بلس 2 موان 1 اكسيتيرا اشنو قلت لكم من الاحسن تقلبوا على لا لين اللي فيه 2 0 باغ اكزومبل ولا تخرجوه نتوما راسكم في هذه الحاله هذه شنو غادي ندير عندي هذا الديتيرمينون تاع لا ماتريس خاصني نلقى لي 0 هنايا غادي ندير لا لين الاول بلس لا لين 3 يعني عطيني هنايا موان 1 بلس 1 0 وهنا 1 موان هادشي غيعطيني 1 بلس هادي يعطيني 1 مشي معايا يبقى عطينا اكس هنايا وهادي بلس هادي يعطيني اكس مزيان خاصني نقلب على 0 هنايا باش نلقى 0 شنو غندير الكولون الاولاني كيساوي لنا الكولون الاول موان الكولون الثالث يعني اكس موان اكس تعطي 0 4 موان 2 هي 2 موان 2 موان اكس بلس 1 يعطيني موان اكس موان 1 بيان دابا لقيت واحد الكولون واحد لا لين اللي كاين فيه 2 0 اي اكس صافي غنخدم بهاد لا لين هذا يعني اكس يعني اكس فوا ديتيرمينون تاع هاد لابارتي اللي بقات لي هنايا يعني 2 اكس موان 2 موان اكس موان 1 هنا 1 يعني اكس غادي نضرب 2 هذا ديتيرمينون ديال لا ماتريس دوردر 2 اللي هو ساهل 2 فوا موان مع موان هنا يعطيني اكس بلس 1 اكس موان 2 مزيان غادي نشر هادشي 2 هنا 2 اكس او كاري موان 2 اكس بلس اكس موان 2 مزيان غتمشي لنا 2 مع 2 هنا موان اكس يعني اكس او كاري موان اكس كيساوي لنا اكس او كاري فوا اكس موان 1 كيساوي لنا موان اكس او كاري فوا 1 موان اكس لا جينا نشوفو هنايا اكس او كاري فوا 1 موان اكس لقينا واحد موان هنايا يعني بولينوم كاركتيرستيك الي فري الوغ شنو هما لي راسين ديال هاد البولينوم كاركتيرستيك هما اكزاكتومون 0 و 1 يعني كنظن بلي الامور واضحه واستفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا واللي عنده شي مشكل يمكن يكتبوا في الكومونتير et merci pour votre attention.